لك في عيد ميلاده. أقول لكم سنة هو طيب أو أحسن من الأخوة هنا. سنة طيب. ربنا يسامحك. ربنا يسامحك. بالنسبة لحسن مبارك أنا ما بحبوش بصراحة. إن شاء الله ربنا يعمل فيه اللي يستحقه. ممكن أقول ربنا يسامحك على كل اللي أنت عملته ده. والله اقول له كل سنه وانت طيب، راجل ماسك البلد 30 سنه، يعني اقول له ايه اكتر من كل سنه وهو طيب؟ لا اقول له ربنا يسامحك، يعني اقول له ايه ربنا يسامحك على اللي عملته في الشعب المصري. فنتمنى الخير يا رب ان شاء الله، وربنا يشفيه ويعافيه يا رب. كل سنه وانت طيب. النهارده بقى كل سنه وانت طيب. كل سنه طيب. ويا ريت ايامه كان قدامي. حاسب نفسك ايه؟ حاسب نفسك.